قوة جوجل، شلونك؟ إن شاء الله بخير. بغيت أسألك كم عمر الكون؟ 13.7 مليار سنة. أوكي. ويكيبيديا، كم عمر الكون؟ 13.7 مليار سنة. ناسا 13 مليار. احطبه. من وين جابوا هالرقم؟ بشكل بسيط، في طريقتين قدروا البشر يحددون عمر للكون، واحدة زينة والثانية مو زينة. الطرق كالآتي: في منتصف القرن السابق لاحظنا شيء غريب مع تطور التلسكوبات. النجوم في المجرات البعيدة لونها يميل للأحمر، وهذا الشيء المفروض ما يصير. ليش ما يصير؟ علشان تعرف تحتاج درس سريع في كيمياء العناصر. كل عنصر كيميائي إذا اكتسب أو فقد طاقة يشع نور بألوان معينة. اعتبر العنصر مثل اللمبة، إذا أعطيتها طاقة تبدأ تفرغ الطاقة على شكل حرارة ونور. هذا الألوان اللي يشعها الحديد، هذا الألوان اللي يشعها الأكسجين، وهذا الألوان اللي تطلع من شاشتك كل يوم أحد. من دراستنا للشمس والنجوم القريبة من الأرض نعرف أن النجوم عموما مكونة من غازي الهيدروجين والهيليوم بشكل رئيسي. هنا المشكلة، الهيدروجين والهيليوم خوش غازات ونحبهم، بس ما عندهم المقدرة على إصدار هالدرجات من اللون الأحمر. الهيدروجين يطلع منه شوي أحمر، بس غير عن لون النجوم. آسف هيدروجين، لا عادي يا رجال. فإذا النجوم البعيدة مكونة من هيدروجين وهيليوم، ليش لونها مختلف؟ هل تركيبتها مختلفة؟ ممكن، بس من المستبعد. التفسير الأقوى هو أن اختلاف اللون نتيجة لحركة النجوم. ركز معي، في ظاهرة تحصل مع النور اسمها الانزياح الأحمر والأزرق. إذا كان في جسم يشع نور وكان الجسم يقترب منك، فلون النور يبدأ يميل للأزرق. إذا كان الجسم يبتعد عنك، فلون النور يبدأ يميل للأحمر. هالشي يصير لأن الطول الموجي للنور ينكمش ويتمدد مع الحركة. إذا انكمش النور زادت زرقته، إذا تمدد اشتدت حمرته. اللون الأحمر يدل على أن النجوم في ابتعاد مستمر وسريع عن الأرض. ينطلق نورها بشكل طبيعي، وبسبب حركتها يتمدد الضوء ويزداد احمرارا، فيظهر لنا أن لونها أحمر. الغريب أن معظم إذا مو بكل النجوم والمجرات البعيدة من حولنا تظهر نفس السلوك، كلها تبي تبتعد عنه. الآن خلنا نفكر، إذا كانت كل النجوم تبتعد عنا فمعناها أنها كانت أقرب في وقت من الأوقات. لو نتبع طريقها نلقى أن كل شيء في الفضاء يجتمع في نقطة واحدة. النقطة ذي يسمونها في الفيزياء بنقطة التفرد أو السنجلاريتي إذا كنت راعي إنجليزي وحركات. يعتقد قديما أن كل شيء في الكون، أو على الأقل في الجزء المرئي من الكون، من مجرات وكواكب ونجوم، كان مجتمع في نقطة واحدة. النظرية أن النقطة ذي تفجر منها الكون فيما يعرف بالانفجار العظيم. ومن ذاك الوقت والكون في توسع مستمر. الآن بعد كل هالهذرة خلنا نجمع المعطيات. الكون بدأ كنقطة واحدة حجمها صغير جدا. الكون في توسع مستمر. عندنا القدرة على حساب معدل توسع الكون عن طريق حساب سرعة ابتعاد النجوم عنا بالإضافة إلى تسارعها. فنقدر ندخل كل هالمعطيات في معادلة رياضية، وبدبين بدبوم يطلع لنا عمر الكون 13.7 مليار سنة. كل هالخرابيط اللي سمعتوها حتى الآن كانت طريقة واحدة، الطريقة الزينة. في طريقة ثانية لحساب عمر الكون ما فيها زود، لكن نتائجها تدعم حساباتنا، فهي ناخذ اللي يجينا. منذ القدم البشر يطالعون في السماء ويراقبون النجوم ويتخيلون انها خلنا نقول ان ذيك الايام ما كان في انترنت، فيضيعون وقتهم على النجوم. عموم البشرية منذ القدم وهي تدرس النجوم، فعندنا صورة واضحة عن دورة حياة النجم من طفولته لشبابه حتى مشيبه وموته. فكطريقة لمعرفة عمر الكون بدأنا نبحث عن أقدم الأجرام السماوية في الفضاء. الفكرة كانت كالتالي: إذا وجدنا نجم عمره سين، فندري أن على الأقل عمر الكون أكبر من الرقم سين. وجهنا تلسكوباتنا على أقدم نجوم عثرنا عليها، وبدأنا نحاول نحدد أعمارها. تتوقع كم عمر أقدم نجم عثرنا عليه؟ 13.2 مليار سنة. كان 13.2 مليار، قريب جدا من الرقم اللي طلعناه بالطريقة الأولى، صح؟ وجدت نجوم كثيرة أعمارها تقارب ل 12 مليار سنة،
لكن ما عثر على أي نجم يقرب عمره من 14 مليار سنة، فنتائج الطريقتين في توافق. لاحظ أن هالطريقة لوحدها ما تنفع لتحديد عمر الكون. أوكي، لقينا نجم عمره 13.2 مليار حطبة اليوم، يمكن نصيد نجم أقدم منه الأسبوع الجاي ويخرب كل شيء. لكن طالما عندنا طريقتين نتائجهم متوافقة، ذا يعطينا اطمئنان بصحة توقعاتنا حول عمر الكون، واللي هو للمرة الأخيرة 13.7 مليار. مراجعة سريعة لكل هالخرابيط. شلون اكتشفنا عمر الكون؟ اكتشفنا أن النجوم تنحاش منه، حسبنا الوقت اللي احتاجته النجوم للوصول لموقعها الحالي، حسبنا أعمار النجوم، والنتيجتين متفقين، فمبروك صرنا نعرف عمر الكون. باي باي.